انا نقدم راسي كبير في السوق، فلاح معروف عند الناس بزاف، والخدامه ديالو عنده على حساب 150 160 خدام يكون عنده، ومنين كيوصل واحد الموسم كيوصل عنده حتى 250 260 خدام، هذه كتكون عنده رسمية. 100 120 140 خدام هذه راه عنده رسمية. ومنين كيوصل وقت الحفير ولا في الغريس كتوصل عنده 250 260 خدام. وهذا هو هذا السيد هذا الفلاح هذا راه عنده الاسبقيه هنا في هذه البلاد هذه. دخل هنايا في 2010 وراه فلاح هنايا 4 سنين ولا هذا العام هذه 4 سنين، ودابا راه جاو عنده راك عارف كيقولوا له غادي يدخلوا لنا هذه البلاد هذه، وهو راه بالقوانين ديالو وخلص وعنده الشواهد ديالو وعنده باش خلص وعنده الوراق ديالو وراه عنده السيار ديالو هنا عاوتاني. كاين واحد السيار كبير، كاين سيار كبير تقريبا تكون عنده واحد 500 600 مليون ديال السيار هنا، راه عنده واحد 500 600 مليون عن اضعف الايمان ولا وما يزيد ما يفوق. وهذا هو وهذا السيد دابا راه الخدامة اللي تابعينه هما راهم هنايا.